السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله غنقترح عليكم واحد الفطيرة محشية اولا خبزة معمرة اولا خبزة بدوازها كيف ما كنقولوا. الصراحة كتستحق انكم تجربوها، حيت فعلا كتجي غزالة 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 بزاف واقتصادية ومكوناتها بساطين. فتابعوا معايا الفيديو للأخير، ولأول مرة كيشوف القناة مرحبا وألف مرحبا. ما نطولش عليكم وندوزو مباشرة للمكونات. بالنسبه للمكونات ديال العجين عندي 3 كؤوس من الدقيق، غادي نغربلهم بطبيعه الحال. غادي نضيف لهم الخميره الفوريه على حسب الجو اولا الخميره المعجونه، خميره ديال الخبز. غادي نضيف كذلك معلقه صغيره ديال سكر سنيده ومعلقه صغيره مع مراش ديال الملح على حسب الذوق، وجوج معالق كبار ديال زيت المائده. الا كان الحال بارد غادي تعجنوه بالماء دافي، اما الا كان العكس غادي تعجنوه بالماء عادي من الصنبور. غادي نعجنوها مزيان غير بيد وحده، راه العجينه قليله دغيا كتعجن بهذا الشكل هذا. نتحصلوا على عجينه لينه، ما تكونش خفيفه وما تكونش قاصحه، يعني عجينه كتكون بين وبين، وفي الخدمه كتجينا زوينه. هاد العجينه هادي غير اعتمدوا هاد المكونات اولا هاد المقادير اللي عطيتكم، غتحصلوا على واحد الفطيره اولا واحد الخبزه معمره من اروع ما يكون. صافي غنخليها جانبا وغادي ندوزو نحضروا الحشوه ديالتنا. عندي هنايا في الحشوه عندي البصل وعندي الفلافل بالالوان، والحشوه كتبقى اختياريه. درت زيت المائده، درت ثومه غبره، درت الهريسه، والملحه بطبيعه الحال. التوابل ديروا التوابل اللي كتفضلوا نتوما. صافي كنشحر هاد البصل والفلافل حتى كيهبطوا، من بعد كنضيف ليهم علبه ديال الطونه واحد المربع ديال الشعريه الصينيه بعد ما فزقتها في الماء سخون وقطعتها. صافي وكنخلي الحشوه تبرد مزيان، ضروري نخلي الحشوه جانبا. هنا العجينه راه دغيا كتختمر معنا، نديروها في واحد المكان اللي دافئ باش دغيا كتختمر. الا كنتو مزروبين وكان الجو حتى هو بارد فديروها في مكان دافئ باش دغيا تختمر معكم. اما الا كان الجو يعني سخون فما يحتاج. صافي هنا قسمتها الى نصفين. غادي ندير كره اكبر من كره فايتها، يعني كره فايته كره غير بواحد شويه. غادي تعرفوا علاش. ديك الكره اللي صغيره شويه هي اللي غنديرها في القاعده يعني في التحت، والكره اللي شويه كبيره غنديرها من الفوق كيف ما غتشوفوا معايا في الفيديو. صافي غنستعمل شويه ديال الدقيق، وغادي نحاول نسرحها هكا بالمدلك، ونحاول نرقوا العجينه لانها كتنفخ لينا في الفران. وهاد العجينه هذه او هاد الفطيره هذه تقدروا طيبوها في المقله وتقدروا طيبوها في الفران، يعني لكم الاختيار. بالنسبه لي انا كنفضل الفران، يعني كندخلها الفران وكننساها وكندوز لحاجه اخرى نقضيها، ماشي بحال المقله كنبقى حاضيها نقلب فيها ونبقى مراقباها. فالفران كتجيني يعني سهله وعمليه. صافي حاولت هكا نسرحها مزيان. هنايا جبت المقله ديالتي، مقله مول دائري طاوه اللي بغيتو. هنايا فرشت ليه البابي كويسون، دهنتو بشويه ديال الزيت اولا كدهنوا غير المقله ديالتكم بشويه ديال الزبده اولا الزيت. صافي كديروها مباشره على المقله. صافي غنحاول نسرح هاد المقله، عندي راها كبيره ماشي ديك المقله الصغيره. سرحت العجينه مزيان وحاولت هكا نثقبها، ما بغيتهاش هكا تجيني منفوخه وتجيني هاد الفطيره غليظه. صافي خليتها جانبا وغادي ندوز نسرح الكره الثانيه اللي غنديرها من الفوق. يعني الكره اللي كدار من الفوق غادي نديرها اكبر من اللي لتحت. كنتمنى يكون الشرح واضح ونتمنى تكونوا فهمتوا. صافي بنفس الطريقه غادي نحاول نسرحها تكون حتى هي رقيقه. صافي هنا غادي نجيب الحشوه ديالتي راها بارده تماما. غادي نحاول نوزعها بهذا الشكل هذا، والحشوه راه تبقى ليا منها واحد شويه. صافي غنسرحها وغادي ندير شويه ديال الفرماج اللي كيبقى اختياري ماشي ضروري، ونحاول نحكو هكا واحد شويه هكا على الوجه. وانتم كتفرجوا ما تنساوش اختكم من داك اللايك. جزاكم الله كل خير.
تقديرًا المجهودات اللي كنديرو في التصوير والتمارين ديال التصوير، المونتاج، ف خلّيو غير داك اللايك نعرفوا أن الفيديوهات كيعجبوكم. صافي من بعد ما درت الفرماج غادي نجيب العجينة التانية. هاد العجينة هادي راها زوينة يعني كتحكموا فيها كيف ما بغيتو كتخدموا بها، كتمشي معاكم يعني العجينة كتكون لينة. صافي كنحاول هكا نخشي هاديك العجينة الفوقانية نخشيها في العجينة التحتانية بهاد الشكل هذا، كنحاول ندخلها في التحت، وانتوما كتخدموا بها كيف ما بغيتو، تقدروا هكا ديروها بحال شكل ضفيرة في الجناب ولا تقرصوها، يعني لكم الاختيار. انا درتها بهذا الشكل هذا، كتجي يعني بحال غير خبزة وحدة، ما كتجيش باينة نهائيا راها مزدية، يعني كتجي بحال شي قرصة وحدة مقرصينها وصافي، كتجي هكا مقادة ومفينية. صافي راه دغيا كتقرص معاكم كيف ما قلت لكم، العجينة راه زوينة وكتبعكم كيف ما درتو ليها كتمشي معاكم. هنايا خديت واحد الأصفر بيضة ضفت ليها صوص صوجا، وإلا ما توفرتش لكم صوص صوجا فتقدروا ديروا قطرات من الخل أولا قطرات من الحليب، غير باش نحيدو هذيك الزفورة ديال البيض. صافي كندهنها كاملة، وفي هاد الأثناء الفران ديالي راه شاعل، يعني ما كنخليهاش تختمر المرة الثانية. صافي هنا غندير واحد الثقب هكا في الوسط، وغادي نرش عليها الزنجلان البيض ولا الزنجلان العادي اولا البافو، يعني لكم الاختيار، اولا تقدروا تخليوها غير هكاك غير بالبيض. غندخلها طيب على خاطرها، يعني بحال الخبز كنقص ليها البوطه العافيه، وكنخليها طيب على خاطرها، ومن بعد كنخليها تحمر بهذا الشكل. كيجي واحد اللوين ما شاء الله، كتجي كتبري هاد الفطيره هادي اولا هاد الخبزه هادي، وكتجي رطبة، رطبة، رطبة. والمذاق ما نعاودش ليكم، كتجي غزالة في المذاق، غير جربوها واعتمدوها وضيفوها في اللائحة ديالكم المفضلة. صراحة شي حاجة اللي ناجحة وزوينة، وما غاديش نفل الفرصة وغادي نقطع معكم واحد المورصو باش تشوفوا يعني الشكل ديالها كيفاش كتجي من الداخل. يعني راه ما كتجيش فيها ديك البابه بزاف اولا ما كتجيش يعني غليظه، كتجي رقيقه، وديك الحشوه كتجي فيها هكا. صراحة كتستحق أنكم تجربوها، يعني واخا نعيا نشكر فيها حتى تجربوها ورجعوا عليا بالتعليق ديالكم. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو ولو غير شوية، وكنضرب لكم موعد الوصفات جداد بحول الله. وشكرا على المتابعة، بسلام عليكم، إلى فيديو قادم بحول الله، إلى اللقاء.